السلام عليكم جميعا، نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوريكم واحد الروتين ديالي اللي كندير قبل ما نمشي للخدمه. هو ماشي روتين، كاين شي حوايج ما كنديرهمش كل ليله قبل ما كنمشي نخدم، بحال مثلا هذاك الكوماج اللي غادا ندير في الدوش. كاين بزاف الحوايج ما كنديرهمش يوميا، ولكن غنوريكم انا غير النقاط الاساسيه اللي كندير. دونك اليوم غادا ندير معكم واحد الكراطه تاع البوم دو تير، تاع البطاطا. غادا نصاوب ليهم العشاء هو الاول نحطو، عاد نبدا ندير الروتين ديالي انا. الروتين غادا نوريكم واحد الكوماج زوين بزاف للجسم. دونك هنايا الكراطان تاع البوم دو تير ديالي، هنايا كناخذ بطاطا كنقطعها بحال هذا الشكل، كناخذ واحد الطنجره هكذا كندير فيها الحليب، نخليها تغلي غليه وحده في الحليب. C'est un gratin de pommes de terre. Là donc je prends ma casserole, je mets mes pommes de terre. غادا ندير هنايا شويه الملحه، un peu de sel, un peu de poivre. كندير الملحه وشويه تاع البزار، ماشي بزاف حيتاش سينو غادي يجيكم حار. pas trop de poivre sinon ça va être trop poivré. Voilà. هنايا كنشد كوزه نوا د موسكاد et je râpe un petit peu باش كيجي عندنا في هذاك المذاق تاع الكوزه. هكا زوينه كتعجبني انا سيرتو في البيشاميل. فوالا. وكناخذ واحد الفص ديال الثومه كنحكوه وكنزيدوه على الحليب. انايا عندي هنا ديجا الثومه اون بيغي، دونك كنزيدها هنايا. دونك غادا نخلط هذا الشيء كامل وغادي ندير عليه البطاطا ديالي ونخليها تطلع غاليه. الغاليه الاولى صافي ونطفي عليها. دونك لا جو راجوت مي بوم دو تير، جو لاس ان بو بري 10 مينوت 10 دقائق وصافي ونطفي عليها. راه وصفه سهله وكيجي زعما كنبدلو شي شويه على ديك البوم دو تير اللي كنبقاو ديما نديروها يا في الطاجين يا مقليه يا هذا. ومن بعد ان شاء الله غنوريكم عاوتاني واحد شي نهار اخر غنوريكم كيفاش كندير بطاطا بوطيطوز في الفران ان شاء الله. كتجي حتى هي لذيذه وما كتكونش مشربه الزيت بزاف. دونك صافي هنايا درت البوم دو تير ديالي وغادي نخليها صافي. كتجي بحال هذا الشكل، هذا الشكل كيكون يجي شويه الحليب طالع عليها. دونك صافي غادي نخليها دابا شي 10 دقائق. ومن بعد انا كناخذ واحد 4 المعالق ديال الحليب كيكون بارد وكنزيد عليه معلقه صغيره ديال المايزينا. علاش هذا؟ سي بور ابري، حيت هذاك الحليب اللي بقى عندي كنبغيه يبقى ليا مختر، كنبغي نخترو باش كنديرو هو لاصوص ديال اللي كنسقي به البطاطا. دونك هنا معلقه صغيره ديال المايزينا، اون بيتيت كويير دو مايزينا اي 4 غروند كويير دو لي، 4 المعالق ديال الحليب. علاش كنديرو في الحليب بارد؟ لان المايزينا ما كتكونش لينا حبيبات مع الماء بارد. الا درتها في الماء سخون كتولي ليا حبيبات. دونك صافي هذا نخليه على جنب وغادي ندير غادا نخليه على جنب حتى يدير ليا البوم دو تير ديالي ونوريكم. هنايا من بعد عندي انا هاد لي مول الصغار. الا عندك هاد لي مول الصغار هي هذيك، الا ما عندكش لي مول الصغار ماشي مشكل، ديري مول ان مول يكون كبير. هنايا عندي الزبده غادي ندهن بها المول ديالي. لي مول غير شويه ماشي بزاف. الموس اين انت يا الموس؟ اين انت؟ اخرج. فوالا. هنا صافي كناخذ المول ديالي وكندهنو كله بالزبده بحال هكذا. صافي المهم انا غادي نكمل هنايا التزيين وكنشد هنايا غادي ندير مع هذه بتيت كوتلات. غنزيد في المقله صوفيا
كندير في المقله الماء. علاش؟ باش ما كيتحركش ليا، ما كندير فيه لا زيت لا والو. انا دابا كنطيب كلشي شويه بكري حيتاش من بعد كل عجري عليا نجري عليك. المهم هنايا غندير شويه الملح. المهم راه معروفه الطريقه، اي واحد كيعرف يطيب الكوتلات. انا كندير فيه غير الملحه والبزار وكندير فيه الماء. كندير فيه الماء وكنخليه يطيب على خاطرو، كنسد عليه وكنخليه يطيب. هنا بزاف تاع فوالا. صافي هنايا غادي نخلي الكوتليت ديالي يطيب. اي فوالا نرجع معكم دابا. غادي نمشي نخلي هذا الشيء يطيب وغادي نستغل الفرصه باش غندير معكم واحد الكوماج كنصاوبو ديال الجسم. انايا هنا الباطه ديالي كامله في هذا الليمون بحال هكذا. ودابا هذاك الحليب اللي بقى عندي غادي نزيد عليه داك الحليب اللي خلطت مع المايزينا. خلطوا هذا مزيان باش ما يبقاش هذاك الشيء حاتل في التحت بحال هكذا. نشعلوا عليه العافيه ونخليو الحليب حتى كيختار، حتى كيعقد شي شويه بحال هكذا. صافي كنبقاو نحركو مره. On rajoute le maïzena que j'ai fait auparavant avec du lait froid et on ne cesse pas de tourner jusqu'à épaississement du lait. نبقاو نحركو حتى كالحليب كيعقد ليا ونرجع معكم باش نوريكم غادي نديرو فوق لي بوم دو تير. اللي كنديرو من 3 حتى 4 الخطرات في السيمانه. دونك هنايا غادي يخصوني الكاكاو والمر. بالنسبه للبنات اللي في المغرب راه كاين كيتباع في دي ساشيات عند مول الحانوت ولا في المراكز التجاريه الكبرى. دونك هنايا قلت 3 المعالق كبار ديال الشوكولا ديال الشكلاط. المر 3 كويير دو شوكولا امير. غنحتاج 3 المعالق ديال القهوه 3 غران كويير دو كافي. شوفوا انا دابا كندوي معكم راه حتى شو نغزر. كندير هذه وندير هذه وندير هذه لان عندي الوقت، ما عنديش الوقت نهائيا. كنولي نجري هنا ونجري هنا. المهم هنايا عندي 3 المعالق ديال القهوه وهذا الكوماج 3 كويير دو كافي. وهذا الكوماج راه كيبقى لمده طويله. هنايا عندي 3 المعالق ديال زيت الكوكو 3 كويير دو ويل دو كوكو. وهنايا غندير معلقه كبيره ديال زيت اللوز une grande cuillère de huile d'amande douce. الا عندك زيت ديال اللوزيه هذيك، الا ما عندكش دير المهم ديري اي زيت عندك في الدار، اي زيت ديريه ماشي مشكل. voilà vous pouvez utiliser n'importe quelle huile que vous avez à la maison. ودابا هنايا غادي نبقى نحرك. دونك هاد الكوماج كيدي مده طويله بزاف. كديريه وكتخليه في واحد علبه تكون زجاجيه. ويلي على زجاجيه يا ويلي يا بوشخه. شاك فوا ملي كندير شي فيديو كيخرجوا ليا شي كلمات الله يسر وصافي والله. دونك فوالا. نسيت العسل بلاتي يا خياتي الحبيبات، راني نسيت العسل. ويلي كلشي على العسل. هنايا غندير فين درت المعلقه كبيره. دابا انا المشكل ديالي كنجبد معلقه ونديرها تغسل. ملي كنبغي نعاود نستعمل كنعاود نجبد عاوتاني معلقه اخرى باش نستعمل هذيك ديجا اللي درت. لا والله يستر لي شاف شي يكون الله يستر. دونك ومعلقه كبيره ديال العسل. دونك كيف قلت لكم ان غون كويير دو ميل. كيف قلت لكم هذا كديريه وكتخليه في علبه تكون زجاجيه. دابا انا غنديرو غادي نخليه في هذه العلبه. راه كيبقى 2 سيمانات. مهم كيبقى لك الا كنتي ديري. دابا انا كنديرو هنا 3 خطرات في السيمانه كيدير ليا فاسيلمون 2 سيمين. كتخليه في هذا وملي كتبغي تدخلي ديري الدوش ديالك كتاخدي الكميه اللي غادي تناسبك الجسم ديالك بحال هكذا وكتعصري عليه نص حامضه وكديري نص حامضه. ما كديريش نص حامضه هنايا
فهذا لان الحامض الا بقى راه كيفسد دونك on rajoute pas le citron dans on rajoute pas le citron في هاد la quantité هذه c'est juste dans la quantité où on va utiliser tout de suite. Donc هذا صافي غادي نخليه درتو في هاد البواطه ديال الزاج وكنخليه. هاد الكميه اللي خديت غادي نعوم بها كنعصر فيها نص حامضه صافي وكندخل ندير الدوش ديالي. هاد البطاطا صافي غنسد عليها وغادي نرجع معكم باش ندير لكم غنديرها في المول. دابا انا تنسالي العشاء عاد غادي ندخل ندير لا دوش ديالي. قلت علاش بوركوا با نتقاسم معكم هاد الطريقه اللي كندير ديال الكوماج. هي زوينه للجسم بزاف، كترطبو، كتحيد لي تراس، كتبيض، كتعطينا، كدير لينا، كتوحد اللون ديال الجسم ديالنا. دونك قلت علاش لا ما نتقاسمش معكم هاد الطريقه اللي كندير انا، وصدقوني راها ان بون كوماج، كيوحد اللون، كيرطب الجسم ديجا. راه لا ديفيرونس بدا كتحسي بها ملي كتخرجي من لادوش، كتحسي بالمفعوليه ديالو تو دو سويت. كيحيد لي تراس. لا كان عندك شي مناطق داكنه، شي بلاصه فيهم الكحوليه بحال المناطق الحساسه، حتى هي مع الوقت كيبيض وكتولي فيك واحد الريحه. يا سلام يا سلام يا سلام. دونك صافي هنايا طلع ريحه الشوكولا واعره. انا هذا كندير بزاف لي كوماج، ولكن في الحقيقه هذا هو اللي عندي مفضل. كندير حتى الاخرين كنديرهم، ولكن هذا مع فيه الشوكولا والعسل مالا كتبغي تاكليه. كل ما كانت هذيك شويه الحموضه ديال كل ما كانش الحموضه ديال الحامض كتجيني حامضه بزاف ناكلو. دونك صافي هذا غنخليه حتى ندخل الدوش. هنايا هذا كنديرو في شي بلاصه تكون ما فيهاش الهوميديتي. C'est dommage que tu es mariée, hein. Parce que Dalila, t'aurais bien embarqué, hein. Ah ouais. J'ai toujours voulu changer de bord, alors... Ah bon? Bien sûr. Bah écoute, je vais tester moi aussi. Ah ouais, elle est dans l'air là. Bah oui. Gratte sur ta bande. Oui, mais c'est tout. Elle est folle, ma collègue. J'ai des très bonnes collègues, tabarakallah alayhom, je les aime bien. De quoi? Regardez-nous, madame, regardez-nous. Vous avez bien raison de nous regarder. Regardez comment elle est jolie. Ça va, madame? Bien? Ça va. Bon, très bien. Bon, on va commencer dans les là. Oui, ma chérie. Yallah, salam alaikum à tous souhait. Bien, ma Dalila, c'est ma collègue. Zine ديال البنات, elle est trop gentille, elle est très mignonne. Ada Leila. Oui, C'est une merci. fille d'ici, c'est une fille de France. Non, je suis née en Algérie, moi. بنت فرنسا, ولكن عرفتي ملي كتهضر بالعربيه هو حق الله العظيم اون ديغي اون بليدار. وي ما انا ما عرفش نهضر عربيه، نفهمها العربيه ما نعرفش نهضر عربيه. ما تعرفيش تهضري عربيه؟ لا كيسير. ما عرفش. C'est toi qui es jolie. Regarde. J'aime bien tes cheveux.
Merci Dalila. De rien, machallah, j'aime bien. Merci. Bon, on va aller travailler peut-être. Oui, on va aller travailler. La خيتي نعطيو الضوء الميديكامون. travail. Allah Madame, c'est offert. On commence l'année comme ça باش كدوز l'année زوينة عندنا ماشي C'est vrai. خدمة شوية صعيبة مي كنبداو شوية هدايا بالضحك وتريقيل عاود دردك زيد دردك مازال عندنا اون اوتر كوليكس سميتها ساندرين حتى هي ساندرين فين كفا ما عادش في شكل في ايطاج ما عادش فينا هي حتى هي اون ريغول بيان افيك يلا نمشيو نديرو الخدمة ديالنا مرة نرجع معاكم Tu fais quoi? C'est toi que tu fais, Bouchra. Moi je fais mes transmissions كندخل هذاك الشيء اللي درنا Eh ouais, le travail. Le travail, c'est la santé. Tout le monde est décent. Moi, je le vois pas, moi, c'est la santé. J'ai mal au dos, j'ai mal aux jambes. T'as mal aux jambes. Wallah, moi, je vois pas, c'est la santé. Golo, c'est la santé, le travail. Voilà, يلا صافي دابا ساليت غادا نمشيو Tu es trop belle, ma petite bobo. سكتي عليا من تخيبال ما شاء الله. زاد فيا ضلعه طوكسيون Comment tu es belle, Wallah. Machallah. صافي دابا سالينا التور ديالنا لي ميديكامون الدواء ولو شونج هذاك الشيء دخل ترانسميسيون دابا غادي نمشيو هام غنمشيو ناكلو خليكم معايا يلا هاتي سويطه والله صافي ايوا غادي ناكلو on va manger voilà Dalila la grosse bouffe montre pas ta tête t'inquiète pas la grosse bouffe Dalila Je vais pas voir ma Sandrine aussi elle est tête. Tu es mignonne jolie, tu es belle. Moi, je suis pas jolie, hein. merci Non. merci Dalila j'ai mangé tout à l'heure في الدار ولكن j'ai mangé mais j'ai pas beaucoup mangé l'assiette j'ai pas fini ما كملتش الطبسيل ديالي قبيله دونك كتقولوش انا راه كناكل بزاف كناكلش بزاف Oui, c'est ça. والله je mange pas beaucoup j'ai pas d'appétit Parce que le Arrête. château, il fait la cuisine bien, le château. parle bien toi donne-moi Tu devrais faire ça, toi. T'es live comme ça. Je devrais faire quoi? non c'est pas des lives ça c'est des vidéos des vidéos YouTube Ah, c'est des vidéos. Ah, c'est des vidéos. Là, c'est Google. c'est عمي جوجل Dalila Vite, Google. Hein? Tu veux poser une question, t'appelles Google. Je te donne la réponse. oui je C'est sais comme ça que je dis à mon mari. Quand je dis Abdel, elle me répond pas. Et je dis c'est pas grave. Je vais appeler Google, j'aurai la réponse. والله il a bien raison bah si tu réponds pas Bah écoute, c'est vrai. Tu lui demandes. Après, quand tu dis la meilleure, c'est quand tu dis Wallah que tu me l'as pas dit. Hein? Ouais, moi aussi. Wallah que tu me l'as pas dit. Abdel, je t'ai dit. Moi, il n'est pas Oula, mais, سمعوا الحديث سمعوا mais il me dit quand même, mais non, tu me l'as jamais dit. Hein. Ouais, il me fait chier aussi. كتشكم من راجلها Divorcé. عاتلها بعضامة Ah ouais, moi c'est plusieurs fois. Ou bien toute la semaine tu lui dis je vais sortir. Hein. Je mange samedi au resto. Je vais sortir, je mange samedi au resto. Tu t'habilles, tu te belle, il te dit tu vas où? عارف tu te fais belle c'est pour qui tu vas où Wallah. non la belle Je te jure, c'est vrai. Hein. Ouais, le château il cuisine mieux que moi. C'est bon ce soir. à folle Arrête de faire faire que tes pâtes, toi. Ben là, je me bah régale. faut que t'apprennes à cuisiner regarde moi je fais des vidéos c'est pour les gens qui savent pas cuisiner pour comme ça ils apprennent Oui, mais le problème c'est que j'y arrive pas. J'ai fait une tarte au saumon, je sais pas quoi, pizza ou machin. c'était pas bon Ah, miskine. Voilà. Je voulais pas me... يلا ناكلو ونرجع معاكم قبيله راه ما كليتش الطبسيلي كله كليت منه غير شويه وخليته هذاك الشيء علاش انا كناكل دابا تقولوا كتاكلي بزاف انا كنعاود في الهضره دابا راه يسفي طار يسفي تري تري طار يلا après manger il faut ramasser
Allez Dalila, je montre ta tête. Non, tu montres pas ma tête. Je montre ta tête. Je veux pas Non. que tu montres ma tête. يلا حبيبتي Après نجمعو. manger, on débarrasse, c'est photo. وليش كتبقاي تجري في شعرك؟ Pardon. T'es belle, je te jure que t'es belle. انا عارفه راسي بال ما تقولي عليا. انا ما نهضرش عربيه. Je comprends rien du tout. Je comprends pas. Je prends pas la Je thérapeute. comprends pas. Elle m'a dit un gobelet. Elle m'a dit tiens, Léa, c'est pour toi. Un gobelet pour la menthe, un gobelet pour le chocolat. Chocolat J'ai vu chaud. la menthe, mais j'ai pas vu le chocolat. Je te jure. Regarde, elle nous a Voilà, ramené c'est- sa petite Voilà, tranche. elle est gentille. Ta tranche de pâté. Viens, Sandrine, récupérer ta tranche de pâté. On la jette ou on la jette pas? Non, mange pas le pâté. Je te jure. Mais qu'est-ce que t'as dit tout à l'heure, c'est quoi? Mets des paillettes dans ma vie, Abdel, mets des paillettes. Je te jure. Hein, mets des paillettes. Il mettra jamais des paillettes. قاتل راجل قاتل الصقع الله Il me met pas des paillettes. Il met des Arrête. miettes dans ma vie. Des miettes. Des billettes ou des Des billets? miettes par toi, ramasse. Eh oui, والله Les gens- heureusement que je travaille avec Dalila. Heureusement خدامة معاها وحق الله العظيم. Ça me fait trop rire. Je donne le courage aussi. والله le courage aussi parce que la nuit c'est غاد اللي تبارك الله avec elle كنضحكوا كنخدموا وكنضحكوا ميم طون. يلا دليلة. Ah oui. صايي دابا غادا نمشي ندخل عاوتاني لي ترانسميسيون اللي خصني ندخل. ايوا صافي هنايا دابا 7 نسالي ودابا 6:30. بقات نص ساعه ان شاء الله هي غادي ندخل فيها لي ترانسميسيون وداكشي. صافي عييت هنا هاد الوقيته صافي راه اشيس اور سيرفيس. عييت عيني حمراء كيضروني هذيك النكته ديال عيني حمراء كيضروني. ايوا هادشي اللي كاين. يلا المهم خليتكم بخير وعلى خير ونتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تعجبكم تنال اعجابكم ونقول لكم ان شاء الله لا بروشين فيديو. جو في دي غرو بيزوات. السلام عليكم. الا كنتو باقي ماشي ابوني ديروا ابوني ديال الاشتراك وضغطوا على الزر اللي كاين على اليمين باش يوصلكم اي فيديو ديالي على 6:30 ديال الصباح وانا باكا اشتراك. يلا السلام عليكم.